السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله بربي نشوفوا ردة فعل تاع علي بن شيخ. دائما وين كان يشوف باللي هذا اللاعب اللي غادي، هذا اللاعب اللي راح عند عصابة تاع مجرمين، وين اللي تكونت هذه العصابة اللي تكونت في 1948. نشوفوا ردة فعل تاعو وردة فعل، نقارعوا ردة فعل تاع قنوات جزائرية، قنوات وطنية كما يقول لك هما. نشوفوا ردة فعل تاعهم، نشوفوا ردة فعل تاع الصحفيين. حنا شاهدنا ردة فعل تاع بعض الصحافة وين يدافعوا بكل قوة، يدافعوا وين خاطش علاه فتح لهم مجال يدافعوا على هذا اللاعب، وين فتح لهم مجال اللي كانوا متردين، كانوا يشوفوا باللي لو كان يروحوا غادي الشعب الجزائري. دروك هما دخلوا، وقلت لكم الحمد لله يا ربي، انا كان على بالي وكان عندي المعلومة البارح ميدار هو في الانستغرام وين وجدوا 2000 page باش يقولوا للشعب الجزائري معليش، واحد داير statut منا ما نتهموش لعاب صغير، واحد داير منا شتو غي بوداوي، واحد داير منا شتو فلان، واحد داير شتو من واحد، كل واحد وكيفاش. 2000 page دخلت البارح لعبوا كل واحد، كاع لعبوا في l'attaque، واه لعبوا في l'attaque، كاع ولاو يلعبوا باش يماركوا الجزائر، كاع حوسوا باش يماركوا الجزائر البارح. لعبوا كيما يقول لك بطريقة هجومية، يعني ما خلاكش ولاو يحوسوك اللي شغل ما يعطوش الفرصة للجزائريين باش يهدروا ولا خاطش على بغاو بالخف 2000 في ال page دخلوا باش بالخف لازم يحبسوا ذاك تاع لا ومنا وعلاه تاع معليش راه يلعب في فرنسا، وفرنسا ما عندهاش مشاكل مع اليهود. يا ودي هذه قولها لروحك يا خويا، احنا ما تقولوها لناش برحمة الوالدين، احنا ما عندنا تا دخل، احنا عندنا باللي لي تجبدها في فمك، على بالك فمك يولي مر، تجبدها في فمك يولي مر. وين شاهدنا هذاك مغزوزي ولا ما كيسموه، اللي خرج يدافع بكل قوة على القضية تاع مجموعة وين بغى يدخل سياسة في اللعب، بغى يدخل يعني يحوس كيفاش يخدم، يعني يحوس كيفاش يخدم باش يبرأ روحه نهار اللي قال لهم فلسطين ماشي مظلومة. نشوفوا الاراء تاع الشعب في بشار، ما قبلوش، انا جاب لهم العار سي محمد بشار. انا نعرف، انا سبحان الله نعرف يا ودي، ماشي نعرفها، روحت لها وكما يقول لك دخلت لديارهم وضيفونا وجاو عندي لهنا وضيفتهم وكلش. نعرف بشار، نعرف ناس كي دايرين صاحبي، ناس حلوين، ما مش تاع الصوالح. البارح يعيطوا لي، اليوم الصباح يعيطوا لي، قال لك كاين اللي قال لك احنا نقول باللي ما يمثلناش، صايب ما يمثلناش، هذا اللاعب ما يمثلناش، جاب لهم العار صاحبي. حنايا دولة اسلامية اسمع كل شيء، والبالو ماشي هي حاجة اللي مقدسة، ولا يجم يبطل، يجم عنده شكوى الدولة تهز عليه، تهز عليه هاد المسؤولية نتاع باش يلعب مع فريق اسرائيلي ولا دولة اسرائيلية اللي حنا ديننا ما يسمحلناش بكل صراحة. وهو كان يجم يشوف يدير les pieds باش ما يمشيش يلعب معاه، لكن دوك الظروف الناس تتبع المادة. وهو الله غالب عليه، ما اول مرة اللي مشى سمعوا التالية شقال وطاح في هذه المشكلة. ان شاء الله نتمنوا له الرجوع بسلم وصداقه ان شاء الله. ماشي سهلة. بوداود كان مليح هنايا، اسمع الحمد لله، كان يلعب، مشى دار خطوات كبيرة، مشى للجزائر، كي لقى راسه هو ماشي مبادرة هذه تاع يمشي لاسرائيل، ماهيش مبادرة كاع. كون ضد الخطوة هذه، كون يلقى اللي فاهمها ولا ماشي مبادرة. كما نقولوا حنا هشام بوداوي نفتخروا به ود بلادنا. العفسة اللي دارها تاع يروح مع اسرائيل، حنا عندنا حكه مع اسرائيل حكه كبيرة على بال ما كاش normalement، ما كاش، ما تجيش، ما عندك ما ترقع يا طارق. هذاك طارق، هذاك قادري، هذاك الصحافي طايح خشين، محسوب طارق محسوب هذا يعاير في اللعابه المغتربين. البارح commentaire صاحبي تاع كيما نقولوا حنا كيسموه تاعنا تاع عشاق الكره الجزائرية ومحبيها، commenta لو يعاير فيه، قال له كون جا محرز ولا جا محرز ما يروحش، محرز ما يروحش كاع. براهيمي نهار اللي لعب contre لهنا لعب contre عليهم في بورتو، طحتوا عليه حتى شمس الدين وطاح عليه. راك تشوف كيفاش اليوم وين بيتبرؤوه يا ودي ما يتبرأش. هذه الحية ما كاش كاع. حنا نقارعوا بالشيخ، ردة فعل تاع بالشيخ، خاطش اللاعب هو اصل اللاعب هو يقول بلي انا اكتشفته، خاطش انا عمري لا شفت اللاعب يكتشفوه موالي 19 يشوفوه باش يكتشفوه 19 عام باش يكتشفوه، يقول اكتشفته كيما اللي قالوا له انت اللي اكتشفت بن ناصر ومأمن بها وكلش. نقولوا يا ودي اليوم ما عندكم ما تدسوا، خاصة ذاك الشيات، راك تشيت تاع واجيت على بالك انت يا هذاك طارق، هذاك قادري، هذاك كيسمى، راك تشوف ما نجمش ندير له، خاطش هذا طارق هذاك كيسمو قادري طارق، وين قال لهم لو كان جا محرز وجا بن طالب وجا غلام وجا ماندي وجا فيغولي وجا ما تهدروش عليه كيما، بصح mais جا ولد بشار خرجتو كاع تهضروا عليه. لا، ولاد بلاده ما بغاوش. انت مدخل روحك، انت قعد غير في الشيتا تاعك. انا نقول لك انت قعد في الشيتا تاعك، بزاف عليك. نقول لك باللي انت يا طارق تبقى مذلول مدى الحياه. ذاك النيف على واحد ما يستاهلش باش نتوما. انت طارق، انت هدرت عليك لازمان، انت كذاب، انت انسان كذاب تشيت. نعرفك لما تشيت، نعرفك انا لما تشيت، انا نعرفك ونعرف السكنة تاعك اللي بنيتها، السكنة تاعك اللي بنيتها مع طريق بليده بابا علي وقيله، طريق الفيلا اللي بنيتها، نعرف شكون اللي بناها لك. انا نعرف شكون اللي بناها لك. على بالك كي يروحوا يديروا l'enquête، ماشي يديروا لك تا l'enquête، يديروا l'enquête في دارك، يهضروا مع ال ciment وال carrelage، يعرفوها مين جاو. انت مشا غايضك بوداوي، انت غايضتك بارادو. انا على بالي انت غايضك déjà لهنا راك تهدر، غايضاتك بارادو انت وذاك نيبروان وهذوك الناس اللي دخلوا. نعرفوكم مليح يا صاحبي، يا صاحبي نعرفوكم والله العظيم. خليكم انا نعرفكم. البارح نقول لكم باللي 2000 page دخلت في الفيسبوك، 2000 هذو يوخروا، وكي تكون قضية كيما ولا منا ولا من يدخلوا يغلطوا ناس. هذو كانوا يخدموا مع انيس رحماني، قراهم انيس رحماني كيفاش يخدموا يغالطوا الشعب، يغالطوا الشعب كيما نهار كانوا مغالطينهم تاع symbole خليها تصدي. انت تحط 100 مليون تقارع عام والوطي يهودوا جنوب افريقيا ويروحوا المالي ويروحوا، وانتيا يخدموا بدراهمك يدوروهم على 10 خطرات ويخرجوا عليك في الفيسبوك، كانوا يخرجوا يقول لك خليها تصدي، خليها تصدي، خليها صداو. انا شوفوا فيهم الوطا صداو تاع 2018 كل صداو. انت ما عندكش لورما يقول لك خليها تصدي، انت لورما وما عندكش. هذو قراهم كيما انيس رحماني هو اللي قراهم، ذاك الخبيث هذاك هو اللي قراهم. بعد يجوا اليوم يهدر لك هضره ما كاش كاع. حنا نقولوا بلي راه ولاد بلاده. انا درت لكم ثلاثة بالك واحد 20 بنادم هدر، قال لك خرج خرجه ما كاش كاع، قال لك خرجه اللي دارها ما كاش، ما تسامحش معاها. ناس على بالك ناس حشمت، كاين اللي ماشي من العائلة تاعو في بشار حشمو، وين منطقة محافظة في بشار، منطقة راك تشوف كيفاش خرج لك خرجه كيما هذه. شوف هذا النادي تاع بارادو به بالمسؤولين تاعو، الا ما كاش مشكلة في المسؤولين تصيب في اللعابه. يعني شوف ما لبدا تكون كاينه، لبدا تكون كاينه مشكلة، يا يقضبوه واحد، يقضبوه يدير في العادة السرية يشارعوا فيه. مهم كاين. وانت منعت يا صاحبي، منعت. هاك عشت الا منعت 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 منعت. هاك عشت الا منعت من جهتي، انت اللي راك مبليسي يا منعت منعت منعت. هاك عشت الا منعت. لازم تدخل تعاود تولي الاسلام، خاطر انا على بالي ما راكش في الاسلام. تعاود تولي الاسلام، كنت غادي تعاود تولي الاسلام، تروح تغسل بالماء زمزم. normalement تعاود تولي الماء، تغتسل بالماء زمزم الا ما على بالكش. منعت، هاك عشت الا منعت. الريه تاعك كنت غادي نقلع حالك. عندك الزهر، عندك واحد الزهر يطرطق، نقارعوا لك بالشيخ دينا ردة فعل تاعك.